السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين الإخوان؟ لاباس عليكم؟ بغيكم تكونوا دائما بخير وعلى خير. كنشكركم دائما في كل فيديو على التعاليق الزوينة اللي كتوصلني من عندكم، والناس اللي تيبغيو اللي كيسولوا على المواضيع. راه درت لكم الاختيار، حطيت لكم عدة مواضيع اللي نتوما غادي تصوتوا على الموضوع اللي بغيتو لينا ندويو عليه. وفاش جينا للتصويت كنلقاو اغلبية الناس كيدويو على بديل الرخام. هذا هو الموضوع ديال اليوم، هذا الفيديو ان شاء الله. تلقاو ان شاء الله من بعد ال intro. السلام عليكم من جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا هاد الموديلات ديال بديل الرخام. يعني كما كتعرفوا حنا دائما كندويو في المجال ديال الجديد في الاسواق، وكما الناس اللي متبعين القناة ديالي من نهار بديت، يعني اول واحد دوا، يعني اول قناة غادي تهضر على بديل الرخام هي قناة ديال محمد التازي، وكانت تلقات واحد الصدى كبير عند الناس، يعني الناس عجبهم وعجبتهم الفكرة. كما دائما كنقلبوا لكم على الجديد، وكنحاولوا دائما نجيبوا لكم شي حاجة اللي هي جديدة في السوق، وكنقلبوا مزيان وكنروشيرشيو باش نعطيكم معلومة تكون مزيانه، وتنتوما ما تبخلوش علينا بال like. خلينا دابا نشوفوا هذا الفيديو باش نعرفوا الموديلات. غادي نشوفوا شي فيديوهات باش نعرفوا الموديلات اللي كاينين اللي متوفرين جميع، ونشوفوا المقاس اللي هو المقاس ديالو، l'épaisseur ديالو، وفي الاخر غادي نقولوا الثمن ديالو. خليكم معايا دابا غادي نبداو في الفيديو على بركة الله. اول فيديو كما كتشوفوا اول موديل اللي هو عندنا اللي داير بحال اللون ديال الخشب. علاش انا وليت كندير هاد الفيديوهات هادو وكندير عليهم التعاليق؟ باش الناس يعني يسمعوا الصوت clair ويعرفوا علاش كندوي. كاين عندنا هاد الموديل هذا اللي كيجي اللون ديالو زوين، فيه بزاف بحال ديال اللون ديال الخشب. ها هو. وغادي ندوزو لواحد الموديل او اللي موراه. هادو كاملين دايرين بحال les effets bois، يعني كيعطيونا واحد الشوفه بحال اللون ديال الخشب. ونتمناو من الله يدخلوا موديلات مزيانين، راه كاين بزاف د الموديلات جداد. يعني قال لي، يعني فاش سولت الشركة قالوا لي راه غادي يدخلوهم، واني ما حددوش معايا الوقت بالضبط. ودائما وقت ما دخلوا الجديد حنا غادي نعطيكم دائما شنو كاين. هذا كيبان خشب، يعني كتشوفوا كتقول راه خشب، يعني شوفوا اللون ديالو تبارك الله زوين. كيجي في، يعني تقدر ديرو في شي بالكون ولا في شي حاجة كيجي زوين. وكاين هذا اللون الكحل ها هو موراه، كيجي فيه هذا اللون بحال اللون ديال الرخام بالكحل. وهذا الفكرة راه يمكن لينا نوظفوه في جميع البلايص اللي هما نقدروا نديروهم في التواش، نقدروا نديروه في كيركب على الحيط، يعني في المرطوب كيكون على الحيوطه اللي فيهم الزليج، كيركب على الحيوطه اللي فيهم الصباغه. دائما هو باش مزيان، يعني les avantages اللي كيكونوا فيه هو اللي contre l'humidité، كما كتعرفوا انه ما كيشدش فيه العافية، وكيكون في التكراج، يعني التكراج ديالو ما كيكونش يعني ماشي ساهل انه يتجرح، وكيعطينا واحد اللمسة زوينة في الدار. وثاني حاجة انه ما فيهش كثرة الوسخ ولا كثرة يعني كثرة التماره ديالو في التركاب ديالو. يقدر الدار تكون مفرشه ويمكن لك تبدل الديكور ديال الدار. وكيبقى معنا هذا الموديل هو الاخير، ها هو هذا الموديل. وكما كنقولوا دائما العبار ديالو كتكون فيه 2 متر و44 على متر و22، 2 متر و44 على متر و22. وغنشوفوا هنايا واحد الموديلات اخرين. هادو الالوان اللي كيكونوا كاين اللون اللي بحال الرخام، هادو الالوان الرخاميه، وكيكون ها هما كتشوفوهم دابا. نتقل انا الصورة باش يبانوا لكم مزيان. كما كنقولوا ال panneau راه فيه 2 متر و44 الى متر و22، والسمك ديالو 3 ديال المليم، كاين ديال بحال الورده. وكاين هاد اللون الاسود، ها هو شوفوا اللون الاسود كيبان بحال المراية. وكاين هذا اللون اللي ديال بحال الالوان الرخاميه. وكاين هذا اللي قريب لل blanc carré، هذا هو اللي متوفرين. الثمن اللي دايرين حاليا في السوق، هادو دايرين واحد ال promotion، شركة ديال ميراسا كارا كاينه في اكادير، دايرين لهم 600 درهم، يعني 600 درهم panneau يمكن لك تاخدو. وانا غادي نخلي لكم النمرة ديال الشركة في صندوق الوصف. وهنا الفيديو كيكون سالا خفيف ظريف، ونتمنى من الله ان تكونوا يعني شفتوا هاد الموديلات واستفدتوا. والناس اللي كاينين في نداء، الناس اللي كاينين في الدار البيضاء والناس اللي كاينين في الرباط، راه كيتصلوا بيا بزاف د الناس. الا كان شي واحد كيعرف شي معلومة، شي شركة اللي كتبيعو في الرباط وفي كازا، من الاحسن ما كرهناش انه تا يعطينا يمدنا بالمعلومات، ولا يصيفط يديرها في التعليق، يدير النمرة ديال الشركة، حيت الناس كيسولوا بزاف. وانا راه حاليا كنقلب لكم يعني الناس اللي كيبيعوا في كازا والناس اللي كيبيعوا في الرباط، ولا لقيت ان شاء الله العنوان راه غادي نعطيكم العنوان، راه ما كنبخل على حتى شي واحد. تبارك الله عليكم، وما تنساش الدعم ودير ال like. الله يعاونكم، تلاقاو في فيديو اخر وفكره جديدة. الله يعاونكم.